بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم مرة تانية كل طلاب وطالبات ساينس جريد 4، كل أولياء الأمور اللي متابعين معنا شرح ساينس جريد 4. النهاردة إن شاء الله بنلتقي مع مراجعة سريعة مع أهم النقط في ساينس جريد 4 الخاصة باختبار أكتوبر نوفمبر الجديد. هتلاقي معظم الأسئلة، هتلاقي الإجابات تكون إجابات قصيرة وبسيطة. ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير للفيديو وسبسكرايب في القناة عشان نستمر في شرح ساينس جريد 4. First بيقول لي write the scientific term of each of the following. طبعا أسئلة المفهوم العلمي أو الكونسبتس اللي احنا درسناها مهمة جدا. Number 1 بيقول لي a property that helps animals to blend in with their surrounding environment، بيساعدها على انها بتختفي. البروبرتي دي درسناها في معظم الحيوانات وبنسميها camouflage property. Number 2 a plant lives in wetland habitat and has wide leaves to absorb a large amount of sunlight. طبعا كنا اتكلمنا على الووتر ليلي بلانت وقلنا ان هو عنده اوراق عريضة بتمكنه ان هو يمتص اكبر قدر ممكن من اشعة الشمس. Number 3 the organ where saliva moistens the food. طبعا السلايفا او اللعاب موجود فين؟ قلنا موجود في الماوث. Number 4 it presents in mouth and play an important role in crushing food. طبعا اللي بيعمل crushing food هو أسناننا، يبقى هنا الكلمة اللي انت هتكتبها كلمة teeth. Number 5 a liquid substance in your mouth that moistens the bite of food and begins to break it down. طبعا هو saliva اللعاب. An organ through which solid wastes of digestions leave the body. طبعا قلنا السوليد wastes بتترك الجسم وتطلع بره من خلال الانس. Number 7 a process through which the body gets oxygen from the air and expels out carbon dioxide. بيطرد الكربون دايوكسيد وياخد الأكسجين. طبعا سميناها respiratory أو respiration process or breathing process اللي هي عملية التنفس. Number 8 بيقول لي a large muscles that contracts during breathing in and relaxes during breathing out. طبعا بيقصد بيها الديافرام، عضلة الحجاب الحاجز. Number 9 a structure that allows fish to breathe under water. طبعا قلنا في حاجة مقابلة لللنجز في الإنسان موجودة في الأسماك اسمها الجيلز أو الخياشيم وتوجد على جانبي رأس السمكة. Number 10 a gas that presents in air. Water is very important for breathing process. طبعا غاز الأكسجين gas. Number 11 بيقول لي a gas which the human and fish bodies must get rid of during exhalation process. طبعا الجاز اللي احنا بنطرده بره أجسامنا وكذلك الأسماك بتطرده بره أجسامها هو الكربون دايوكسيد gas. Number 12 the environment in which fish live and as it's clean the fish stay healthy. طبعا لازم المية تكون نظيفة عشان الأسماك بتعيش فيها عشان تبقى خالية من التلوث، يبقى هو بيقصد هنا الانفايرومنت يقصد بيها الووتر. Number 13 a gas that is present in water and air and supply amphibians with energy. طبعا قلنا الامفيبيانس بتتميز انها بتتنفس تحت الماء وبتتنفس خارج الماء، يعني عندها lungs زي الانسان بالظبط، وكمان تقدر تتنفس من خلال الجلد. يبقى هو بيتكلم على ايه؟ بيتكلم على الاكسجين جاز. Number 14 بيقول لي the type of adaptation that allows frog to take in oxygen gas from water directly through the skin. طبعا احنا قلنا ده اسمه structural adaptation وده بتتميز بيه الامفيبيانس. Number 15 an organ that it's responsible for breathing and contain little sacs in human, frogs, cows but not in fish. يعني حاجة بيستخدمها الإنسان والامفيبيانس زي الفروجز والكاوز، بس ما بيستخدمهاش هنا اللي بنسميها الفيش أو ما بتستخدمهاش الأسماك. طبعا بيقصد بيها طبعا اللانجز
اللانجز اللي هو الرئتين. قلنا الامفيبيانس والإنسان مشتركين هما الاتنين إن هما عندهم lungs. Number 16 a property related to the bouncing back of sound to the dolphin when the sound waves hit objects underwater. طبعا اتكلمنا ان الدولفين بيقدر يحدد مكان البري ويقدر يحدد الاشياء الاخرى اللي ممكن يصطدم بيها عن طريق خاصية اسمها الايكولوكيشن. صدى الصوت، وبيشترك مع الدولفين الباتس برضو في نفس البروبرتي. Number 17 بيقول لي the organ used to differentiate between different colors. تقدر تفرق ما بين ال different colors عن طريق sense اسمه ال eye، يعني عن طريق عينينا. Number 18 the organs used to differentiate between different types of food. تقدر تفرق ما بين الأطعمة المختلفة عن طريق حاسة اسمها حاسة التذوق، والأورجان الخاص بيها هو طبعا التانج، لسانك. Number 19 the organ used to differentiate between different scenes. طبعا النوز. Number 20 the sense used to differentiate between smooth and rough surface. ده طبعا بيبقى عن طريق الملمس عن طريق ايديك، وطبعا السنس هنا اسمها touching sense. touching sense اللي هي خاصية اللمس أو حاسة اللمس. Number 21 بيقول لي a system that controls all the body functions and nerves are one of its parts. طبعا nervous system. Number 22 an organ composed of group of nerves located in the backbone sends message from the brain. طبعا دي خاصية spinal cords أو النخاع الشوكي. طبعا احنا ما درسناش للاسف الشديد عشان متاخرين النيرفس سيستم، فبنتكلم على النيرفس سيستم من خلال الاسئله. Number 23 they include the eyes, nose, ears, tongue and skin. They received information from the surrounding and send it to the brain. دي اسمها sense organs، الأعضاء الحسية. بيتكلم على الأعضاء الحسية أو الحاجات أعضاء الحواس، الآيز والنوز والإيرز والتانج والسكن. طبعا السكن اللي هو خاص باللمس. Number 24 بيقول لي a type of nervous in the sensory organs that is responsible for receiving information from the environment. طبعا اسمها sensory receptors. Time taken by an organism's body to respond to different reactions around it. خد بالك التعريف ده مهم جدا، اسمه reaction time، وده بيبقى عبارة عن seconds. يعني الحيوان أو الكائن الحي يقدر يعمل ال reaction time ده في خلال عدة ثواني. Number 26 a system that works inside the human body such take it keeps the organism away from the danger. طبعا ده مين السيستم ده النيرفس سيستم، الجهاز العصبي. Number 27 خاص جملة جايبها لي خاصة بالجربوع المصري. ده كائن حي أو ده حيوان كان المفروض احنا هندرسه أو احنا نزلنا حلقة ليه بالفعل، ولكن هو متصل هنا بالنيرفس سيستم. بيقول لي the organ which receives and process the message sent from the sensory receptors that are found in a gerbil's ears. طبعا الكلام ده بيبقى فين؟ بيبقى في البرين، في المخ. Number 28 an organ in human body that can distinguish between smell of vinegar and perfume. يعني التفرقة بين الروائح المختلفة. طبعا بنستخدم النوز. طبعا خد بالك بقول لك organ يبقى تختار له ايه؟ العضو الخاص عن السنس اللي هو النوز، الأنف. A sense by which you can recognize the source taste of lemon. طبعا الليمون بيبقى حمض شوية. طبعا انت عشان تتذوق بتستخدم لسانك، بس هو بيقول لك هنا a sense، يبقى هو عايز اسم الحاسة ايه، فهتقول له التيست. Next choose the correct answer. مجموعة من أسئلة choose the correct answer اللي بتغطي معظم البوينت اللي احنا درسناها في ساينس جريد 4، أو أهم البوينتس اللي احنا درسناها في ساينس جريد 4، مش كل النقط يعني. Number 1 a camel is characterized by having hump to what؟ بيقول لي survive, store fats, store water,
A, B and C. طبعا الإجابة هتكون A, B and C. فايدة الهامب السنام الموجودة إن هي بتساعده عشان يبقى من خلال إن هو بيخزن فيها الدهون وبيخزن فيها المية. Number 2, a camel lizard feels what under shadow? High temperature, moderate temperature, low temperature, nothing. طبعا moderate temperature. طبعا هي بتهرب إلى أماكن الظل during hot sunny days، طبعا عشان تقدر إنها تحافظ على درجة حرارة جسمها، فبنقوله moderate temperature. Number 3 بيقول لي reptiles hide under what and what to avoid high temperature? Moonlight and rocks, rocks and sand, sunlight and sand, rocks only. طبعا هنختار على طول rocks and sand. بتختبئ دايما في الصخور والرمال. Penguins feet، جملة على البنجوينز feet. Stay what while walking on ice. Stay طبعا worm. اتكلمنا على الخاصية دي وقلنا الفايدة بتاعت blood vessels. Next number 5 بيقول لي the blood that flows throughout the penguin's body while walking on ice. طبعا warm ولا cold ولا frozen ولا icy؟ طبعا warm بيكون دافئ. While the following methods help animals to adapt with low temperature in cold places. or بيقول لي هنا which. Number 5 بيقول لي the blood that flows through the penguin's body while walking on ice. طبعا البلد احنا قلنا بيبقى الدم دافئ، فانت هتستخدم كلمة warm. طبعا كلمة cold frozen icy كل دي كلمات بتؤدي الى ان الدم بيكون بارد، وطبعا احنا اتكلمنا البلاد vessels بتتقابل مع بعض والدم بيكون warm. Number 6, which of the following methods help animals to adapt with low temperature in cold places؟ هو هنا بيتكلم على الانيمالز اللي بتعيش في ال cold regions أو ال polar regions. بيقول لي their bodies، ايه الحاجات اللي بتساعدها عشان تتكيف بقى؟ their bodies are covered with scales. طبعا دي خاصة بالريبتايلز أو خاصة بالليزرز عشان تكون فاكرين. their bodies are covered with dense feathers، ولا their bodies are covered with skin، ولا they are covered with spines؟ طبعا الانسر عندي هتكون their bodies are covered with dense feathers. يعني الريش اللي هو بيبقى يعني كثيف عندها، طبعا بيحميها من البرد. Next number 7 بيقول لي the fennec fox lives in what habitat؟ طبعا احنا قلنا desert habitat، بيعيش في الصحراء ودانه طويلة وبيقدر يتكيف مع البيئة اللي بيعيش فيها. The polar bear has what on its body؟ spines, scale, thin fur ولا thick fur؟ طبعا thick fur فراء كثيف اللي هو البولر بير، بيحميه دايما طبعا من البرد وبيساعده برضو على التخفي من الفريسة. Number 9 بيقول لي what is a type of adaptation that animals use to hide from predators؟ من الحاجات اللي هتفترسها or their preys. adaptation، habitat، camouflage، nothing. طبعا دي الcamouflage property وقلناها في scientific term. Number 10 the bull shark has adapted to live in what؟ قلنا بيعيش في حاجتين salt and fresh water، بيسميها salty and fresh water، المياه المالحة والمياه الباردة، ولذلك هو بيتميز عن بقية الكائنات الحية من الشاركس. Next number 11 بيقولي the fish and marine animals that swim under the bull shark can't see it due to. خد بالك ان احنا اتكلمنا عن الخاصية دي ان بطنه بيضة مع اشعة الشمس والكلام ده، وعنده black back يعني ظهره بيكون داكن شوية او dark back. الخاصية دي سميناها ايه؟ it's counter shading ولا it's habitat ولا it's bright colors ولا light separation؟ طبعا قلنا it's counter shading، قلنا دي كلمة مركبة it's counter shading أو البروبرتي اسمها counter shading، خاصة بمين؟ ما تنساش خاصة بالبول شارك. Number 12 adaptation type of sharp teeth of bull shark to cut flesh. طبعا عنده أسنان حادة جدا
عنده أسنان حادة جدا، يبقى دي تبع مين؟ الستراكشرال ادابتيشن ولا البيهيفيرال ادابتيشن ولا ستراكشر والبيهيفير في نفس الوقت؟ طبعا مش هتلاقيها موجودة دي، فطبعا دي حاجة في تركيب جسمه، وبالتالي هنختار structural adaptation or physical adaptation. Next number 13 بيقول لي adaptation type of long arms of monkey to climb trees. طبعا احنا ما تعرضناش للمونكي، ولكن هو بيقول لي ان القرود ليها دراعات طويله. طبعا دراعات طويله يبقى structural adaptation. احنا بنوه على هنا ان احنا ممكن يجي لنا سؤال مش موجود في الكتاب، يعني من خلال فهمنا الموضوع structural adaptation او types of adaptation نقدر نحدد اذا كان اللي هو بيتكلم عليه ده structural adaptation ولا behavioral adaptation. Number 14 adaptation type of finding some animals in birds during daytime on hot sunny days or hot climate. طبعا سميناها behavioral adaptation. دي بتكتسبها من خلال يعني المعايشة مع البيئة اللي هي عايشة فيها، طبعا بيئة حارة، فبالتالي بتبدأ انها تتخفف الجحور والشقوق هربا من أشعة الشمس الحارقة. Number 15 adaptation type of counter shading اتكلمنا عنها strategy of bull shark. structural adaptation ولا behavioral adaptation ولا structural و behavioral في نفس الوقت؟ طبعا structural adaptation خاصة في التركيب الجسماني تبعه. Number 16 adaptation or adaptation الاثنين بنفس المعنى type of fennec fox lives in Paris to keep its body warm. طبعا قلنا behavioral adaptation بيكتسبها من خلال سلوكياته. Next helps panther chameleon to frighten its enemies and survive. طبعا احنا قلنا اتكلمنا على الكاميليون او حرباء النمر، وقلنا عندها العديد من الخواص. طب بتهرب من عدها ازاي؟ بتعمل خدعة بسيطة، بتفتح بقها جامد وتنفخ جسمها جامد بحيث انها تبان مخيفة. فهو بيقول لي V shaped like feet، طبعا ده مش تبعنا خالص. changing colors wide open mouth vivid colors، طبعا wide open mouth يعني بتفتح بقها جامد وتنفخ جسمها بالهواء، وده بيساعدها على انها تخوف اللي قدامها برغم ان هي اصلا ضعيفة. Number 18 helps panther chameleon to balance and attach to tree branches. انا تمسك في الاغصان كويس جدا ما تتحركش، طبعا بيساعدها على ذلك اللي هو طبعا V shaped like feet دي ماشي اوكي. وكمان ديلها الطويل بيقول لي coil tail ولا changing colors ولا wide open mouth، يبقى على طول هتختار coiled tail. Number 19 برضو بيتكلم على البانثر كاميليون hunt prey without being a prey at the same time. طبعا بيساعدها على ذلك عينيها اللي بتتحرك في جميع الاتجاهات او different directions. I see in different directions at the same time في نفس الوقت. Number 20 ايه اللي بيساعدها برضو to hide in green leaves؟ طبعا هي بتدي على اللون الاخضر دايما، يبقى هنقوله vivid colors الالوان الزاهيه، وبتبقى colorful يعني زاهيه لون اوراق الشجر بالظبط، ودي اصلا ممكن تعتبرها camouflage property. Next بيقول لي acacia tree has structural adaptation behavioral adaptation structural and behavioral adaptation nothing. طبعا عندها الاثنين structural and behavioral adaptation. structural حاجة في تركيب الشجرة، واتكلمنا على انها بتبقى طويلة او its trunk is very long، وكذلك اتكلمنا على انها بتعمل smell message يعني ترسل رسائل روائح كريهة وكلام من ده. دي تنطبق على البيهيفير. sending warn signals from kebab tree to another is what؟ طبعا قلنا behavioral adaptation لسه متكلمين عنها حالا. Number 23 بيقول لي buttress roots of kebab trees is، طبعا اي حاجة داخلة في التركيب هنختار structural adaptation من غير ما نكمل. spins around the tree branches of acacia protect it from being eaten is، طبعا عندها بيسموها نتوءات او ابر زي ابر كده، حاجات يعني مؤذية اشواك، طبعا الحاجات دي موجودة في تركيب الشجرة، وبالتالي بنقوله structural adaptation بتمنع الحيوانات ان هي تقدر تاكلها.
Next number 27 بيقول لي water lilies have wide flat leaves to طبعا قلنا عنده أوراق عريضة عشان يقدر يمتص أكبر قدر من أشعة الشمس absorb sunlight as possible. Number 28 mangrove trees need what? To withstand in front of strong waves عشان يقدر يصارع الأمواج الجامدة تبقى لازم يكون عنده thick and long roots لازم يبقى roots قوية وداعمة ليه وسميكة عشان يقدر يواجه الأمواج والعواصف. Next number 25 بيقولي Barbary fig has spines too. طبعا التين الشوكي برضو نفس الوضع عنده أشواك to protect itself. خد بالك from plant eaters ولا minimize water loss ولا die. طبعا ليه فايدتين بيحميه ان هو يتاكل وكمان بيحمي ان هو يفقد المية اللي هو فيه. يبقى هتختار A and B. Number 26 pine trees has what? To slide the snow easily over it. طبعا شجر الصنوبر اتكلمنا عليه. طبعا pine trees has triangular branches او بيبقى واخد شكل المثلث. ليه؟ عشان ده بيساعده ان الثلوج تنزلق من عليه وبالتالي الفروع ما تتكسرش ودي احد طرق الادابتيشن اللي بيعملها الباين تريز. Number 29 بيقول لي the what is the first organ in the digestive system. طبعا اول حاجة بتقابل الاكل هو الماوث. Number 30 the what allows food to pass through pharynx اللي هو throat to stomach. طبعا الاسophagus وهنا في عضلات بتقدر تدفع الطعام muscles بتدفع الطعام للمعدة اللي بيستقر فيها الطعام لمدة طويلة. Number 31 بيقول لي what secrets gastric juice stomach small intestine large intestine pharynx. طبعا stomach يعني بيكون في يعني عصارات هضمية بتبقى مع الطعام من خلال البنكرياس والكبد liver and pancreas. Number 32 the undigested food is stored in what. طبعا قلنا بيروح فين undigested food بيروح في large intestine عشان بتقدر ان هي absorb المية water وبيتحول الى solid wastes بيخرج عن طريق الانس. يبقى هتختار هنا large intestine شرحناها بالتفصيل. Next the undigested food leave body through what. لسه قايلينها حالا anus فتحة الشرج. 34 what a system that breaks down food into a simple form. طبعا هو بيتكلم على digestive system. Next what organ that mixes food with saliva. طبعا مين اللي شغال عامل زي المعلقة بالظبط بيقلب الطعام. طبعا التانج اللسان. What muscular tube where food passes through to stomach. قلت لك يحتوي على عضلات بتدفع الطعام للمعدة هو الاسophagus المريء. Next what juice that secreted to stomach. يعني ايه هو طبعا الجاستريك جوس. Number 38 بيقول لي dogs have what digestive system. قلنا قبل كده ان الدوجز او الكلاب الدايجستيف سيستم شبه الانسان بالظبط على خلاف الكاو عندها لونج ده هتلاقيه شورت وجاست وان stomach زي الانسان بالظبط. Next number 39 بيقول لي cows have what digestive system with many compartments. طبعا احنا قلنا 4 stomachs ما تنساش long digestive system لسه قايلينها حالا. Cows have what teeth to eat grass. ما تنساش احنا فرقنا ما بين التو teeth الخاصة بالدجز والخاصة بالكاو. قلنا الدجز بتختار كلمة sharp teeth أسنان حادة تناسب أكله إلى اللحم، لكن الكاو بنسميها flat teeth أسنان متساوية وتناسب أكله للعشب أو الجراس. Next human inhales لما تستنشق الهواء gas and exhales out gas. طبعا احنا بنستنشق الاكسجين جاز وبعدين الكربون دايوكسيد جاز بيخرج بره، فانت هتختار الاكسجين اند كربون دايوكسيد. ما تنساش الحته دي، الترتيب مهم.
Number 42, the diaphragm moves what during inhalation. During inhalation بينزل لتحت down، يبقى هتختار كلمة downwards. During exhalation طبعا هتختار upward or up. مهمة جدا. Next, the diaphragm moves what during exhalation. لسه قايلينها حالا. Exhalation upward, inhalation downward. The type of adaptation in fish gills is what adaptation. طبعا الجلز اللي هي الخياشيم طبعا خاصة بالstructural adaptation. Number 45 بيقول لي the air pollution is one of what effect on respiratory system. طبعا تلوث الهواء ده حاجة بتأذي الإنسان والحيوان والأورجانيزمز وكل الكائنات الحية اللي عايشة على سطح الأرض. ده من النيجاتيف effects، من الآثار السلبية. مهمة جدا. increasing the green area عشان تقدر توسع الرقعة الزراعية أو الرقعة الخضراء، زراعة الأشجار. بيقول لي is one of the what effects on the respiratory system. طبعا من الحاجات البوزيتيف الخاصة بالريسبيراتوري سيستم عشان نقدر نزود الأشجار. ليه؟ لأن احنا بناخد الأكسجين جاز من الأشجار وبنطلع الكربون دايوكسيد. Next number 47 بيقول لي flood is one of the what changes. طبعا قلنا كلمة flood اللي هي الفيضانات. دايما الفيضانات دي اصلا بتلاقيها natural، زي الوايلد فايرز، الحرائق الهائلة دي كلها بتبقى من الطبيعة. عندنا حاجة اسمها human activity، وقلنا natural حاجة natural activities أو natural changes. طبعا دي من ضمن natural changes. Number 48 بيقول لي cutting trees is one of the what changes. طبعا مين اللي بيدمر الأشجار والغابات والكلام ده؟ الhuman activities، الأنشطة البشرية. Next number 49 بيقول لي what is a type of adaptation that helps polar bear hide among snow to hunt and avoid being hunted. يعني الكلام ده يعني حاجة بتخليه ان هو يقدر يتخفى عشان يقدر يحصل على الفريسة، وفي نفس الوقت برضو يقدر ان هو يتخفى عن الحاجات اللي هي ممكن تتاكله او تفترسه. طبعا هي مين دي اصلا؟ الكاموفلاج بروبرتي زي ما قلنا قبل كده. بيقول لي penguin has what to help it keep its body warm. طبعا جايب لي مجموعة من الحاجات spin, scales, feathers, skin. طبعا هتختار برضو feathers بيغطى بالريش الكثيف. Next number 51 بيقول لي a camel lizard keep its body cool in hot climate by what. طبعا قلنا searching for shades or hide in berries. بتبحث عن أماكن الظل during hot sunny days قلناها، أو بأنها بتتخفى في الجحور. penguin lives in طبعا قلنا أنتاركتيكا، بيعيش في القارة القطبية الجنوبية وهي دي بتعتبر polar region. Next camel lives in طبعا desert. Next the bird that lives in forest has what thick fur. قلنا حاجتين، يا إما dark يا إما brown. مكتوب كلمة brown ضمن الاختيارات فهنختار كلمة brown. Next بيقول لي cactus اللي هي النبات الصبار has spins to what. طبعا قلنا reduce loss of water، ودي برضو قلناها مع نبات التين الشوكي اللي هي paper bricks قلناها قبل كده. Next number 56 fish breathe through. الفيش بتتنفس عن طريق مين؟ اللانجز ولا الجيلز؟ طبعا الجيلز. طبعا لو قالك لانجز يبقى هتقوله human الإنسان. skin موجودة في الامفيبيانز، ما تنساش الحتة دي مهمة جدا. cows have what stomach compartments. طبعا عندها 4 stomachs 4 معدات. Next number 58 بيقول لي palm legs of ducks and geese. طبعا دي جملة خارج الكتاب. that enable them swim in lakes is adaptation. طبعا هو بيتكلم عن حاجة أصلا في تركيب الدكس والجيس، يعني في تركيب الوز والبط على طول. يعني هنختار إيه؟ هنختار structural adaptation. Number 59 بيقول لي the hump of camel stores fat to provide it with energy. عشان تمنحه بالطاقة. مهمة جدا، تمنحه بالطاقة إن هو يقدر يخزن مجموعة من الدهون، أو تعتبر stores fat مخزن للدهون.
next بيقول لي darker leaves help absorb energy from sun is what adaptation. دي حاجة برضو في التركيب وبالتالي هنقوله structural adaptation. Number 61 desert plants adapt for hot climate by having what. خد بالك بيقول لي waxy covering ولا toxins ولا climbing stem ولا triangular shape قلناها في الباين تريز او اشجار الصنوبر. احنا هنختار هنا waxy covering. دايما بيكون الطبقة اللي مغطية الشجرة بتلاقيها waxy، طبقة شمعية مهمة جدا. Number 62 organisms that don't have the methods that help them adapt to the environmental changes increase extinct stay the same. بيقول لي مش عارف ايه of ecosystem increase، على طول extinct بتنقرض او بتموت die. The black and the brown fur of birds in tropical habitat help them. طبعا احنا قلنا الفير ليه كذا حاجة، فأقول لي hide between trees طبعا ممكن ان هو يختفي بين الاشجار. do camouflage بيتخفى نفس المعنى. hunt animals in their habitat طبعا all of the previous، كل الحاجات اللي احنا قلناها او كل البروبرتيز دي خاصة بالبلاك and brown fur of birds. Next number 64 بيقول لي aquatic plants like lotus have what leaves to capture as much as possible sunlight. طبعا قلنا flat leaves أوراق بتلاقيها white flat leaves أوراق عريضة. The structural adaptation of pine trees اتكلم عن pine trees تاني أشجار الصنوبر which enables them to let snow slides. طبعا التلج بينزلق من عليها، بينزل من عليها بحيث ان الفروع ما تتكسرش. طب ليه ليه السبب؟ عشان عندنا triangular branches بتبقى اشجار شكلها حتى مثلثي بيسموها شجرة عيد الميلاد، مشهورة جدا في دولة لبنان. Number 66 بيقول لي all the following are from the structural adaptation of the panther chameleon except، يعني كل الحاجات دي خاصة بالبانثر كاملينيان ما عدا حاجة واحدة بس. V-shaped feet موجودة فيها. coil-like tails ديلها بيكون طويل بيلتصق بفروع الأشجار. independent eyesight for each one برضو عينيها بتتحرك في جميع الاتجاهات أو اتجاهين مختلفين. changes its scales color when it feels danger طبعا دي مش موجودة فيها. طب ليه؟ لانها بتنفخ جسمها بالهواء وبتفتح بقها واسع جدا عشان تقدر تخوف اللي قدامها، ودي اصلا مش موجوده عندها لان هي اصلا دي خدعه بتعملها وسميناها behavioral adaptation. ما تنساش الحته دي. بيقول لي from the method structural adaptations of desert plants to survive in the extreme climatic conditions is what? branched roots, deep roots, store water in their stem. طبعا كل الحاجات دي موجوده فيها، يبقى هنختار على طول all of the previous. ده هو بيتكلم طبعا عن النباتات اللي هي بتنمو في الصحراء تقدر انها تتكيف ازاي، هتلاقي كل البروبرتيز دي موجودة فيه. Next exercise number 68 mangrove trees have strong long roots in order to عشان تقدر تحميها من، بيقول لي withstand in front of strong waves عشان تقدر تحميها من العواصف والأمواج لأن هو أصلا بينمو في الماء. Number 69 بيقول لي is or are from the digestive enzymes من إنزيمات اللي هي بتفرز في الجهاز الهضمي في أو digestive enzymes من الإنزيمات الهضمية that helps in digestion process بتساعد في عملية الهضم. بيقول لي bile and pancreatic juices. طبعا كلمة بنكرياتيك جاية من كلمة بنكرياس، يعني الحاجات اللي بتفرزها البنكرياس بيسموها الحاجات يعني العصارات البنكرياسية. ولا ساليفا موجود أصلا اللي هو اللعاب. gastric juices العصارات الهضمية اللي هي بتبقى أصلا موجودة في المعدة. ولا all the previous طبعا هتختار all the previous.
Next number 70 بيقول لي the gases exchange occurs within the what؟ alveoli ولا bronchi ولا trachea ولا no correct answer؟ طبعا alveoli قلناها قبل كده. بيقول لي the oxygen path، يعني مسار الاكسجين ساعة ما بيدخل من الانف او الفم، من الانف والفم، ايه مساره ايه؟ طبعا احنا قلنا المسار ده مهم جدا سواء كان للدايجستيف سيستم او للريسبيراتوري سيستم، ما تنساش الحته دي بتسال فيها. بيقول لي the oxygen path in the respiratory system is nose, pharynx, trachea, bronchi, alveoli. طبعا alveoli اللي هو الاولاني طبعا بيبدا من nose، ما تنساش مش هتلاقي ولا واحده بادئه بالنوز، مبتدئه بالنوز، وبالتالي الانسر هتكون عندك نمبر A. Next exercise, carbon dioxide gas is ejected out the body through، يعني الكربون دايوكسيد بيخرج عن طريق ايه؟ طبعا الاكسهاليشن بروسيس، عملية الزفير، انك بتطرده بره. All the following are examples of man's interference that causes environment pollution except، يعني كل الحاجات دي تطفلات بيعملها الإنسان ومشاكل بيعملها الإنسان في النظام البيئي ما عدا حاجة واحدة بس. هو بيقول لي هنا eroding the soil ولا smokes of cars and factories، طبعا cutting down trees بيقطع الأشجار، flood اللي هو الفيضانات، دي خاصة بالنيتشر، حاجات خاصة بالطبيعة بتيجي من عند ربنا زي الزلازل والبراكين كده بالظبط. Next number 74 بيقول لي adaptation methods affect the survival rate species as adaptation methods reduce the survival rate of species ولا adaptation methods increase survival rate of species. طبعا هتقول الاختيار ده طبعا من الحاجات ان هي بتحافظ على الفصائل الموجودة في النظام البيئي. Number 75 بيقول لي the presence of insulating layer of what keep the penguin's body warm. طبعا الطبقة اللي هي بتبقى دهنية قلناها fat and thick downy feathers، احفظها زي ما هي كده. كلمة ecosystem معناها ايه؟ قلنا ده الهابيتات اللي بيعيش فيه الاورجانيزمز او النبات او الحيوان. A habitat in which living organisms live، يعني المكان اللي بيعيش فيه الكائنات الحية بنسميه ايه؟ ecosystem. ecosystem. Number 77 camouflage means that the animal، خد بالك بقى يعني ايه خاصية او الكاموفلاج بروبرتي؟ بيقدر يختفي من الاعداء ويختفي من البريز. بيقول لي can be seen easily، ممكن اي حد يشوفه بسهولة among its surrounding ولا is hard to be seen among its surrounding ولا is easily to be seen by its prey، سهل ان الفرائس بتاعته تشوفه بكل سهولة ولا can be seen easily by its predators، ممكن برضو الحاجات اللي هتفترسه بتشوفه بسهولة. طبعا it's hard to be seen among its surroundings. Number 78 when we wear heavy clothes، لما تلبس ملابس تقيلة في الشتاء، this considered as a type of adaptation for cold weather، ده تكيف انت بتعمله اوتوماتيكلي من خلال البرد او تشعر بالبرد فبالتالي بتلبس هدوم تقيلة. Next number 79 the color of fennec fox، شكل الكالر طبعا protects them from، طبعا قلنا من الهوت sun، من أشعة الشمس، سهلة جدا. bull sharks can live in، طبعا قلناها في المياه العذبة والمالحة. طيب قلنا كلمة salt and fresh water، فهو كاتب هنا ايه؟ fresh water only ولا salt water only ولا seas rivers and mud ولا rivers seas and oceans. هو ما جابش سيرة طبعا الفريش والصوت، جابها لوحدها كل واحدة لوحدها، لكن هتلاحظ ان النمبر دي ريفرز، الريفرز دي خاصة بايه؟ بالفريش ووتر. دايما مياه الانهار بتكون مياه عذبة صالحة للشرب، ولكن المياه المالحة بتتمثل في ايه؟ بتتمثل في حاجتين seas and oceans. seas and oceans البحار والمحيطات. Next number 81
What is considered as behavioral adaptation in the panther chameleon؟ قلنا puffing up its body during danger. قلناها بتنفخ جسمها puffing up its body during danger، أو open its mouth wide، بتفتح بقها جامد بتوسعه عشان اللي قدامها يخاف. Number 82. From the behavioral adaptation of acacia tree is that. طبعا قلنا it's producing poison، تفرز رائحة سمية to make a bad tasty leaves، عشان تخلي ورق الشجر طعمه وحش وبالتالي الحيوانات ما تاكلش ورق الشجر. Next, number 83. The acacia trees warning the other nearby acacia trees from animals by sending. طبعا بترسل يعني رسالة بيسموها رسالة يا ربي عن طريق الرائحة، بتفرز رائحة كريهة. smelly message in smelly message معناها رائحة كريهة في الهواء. بيقول لي the roots of kapok tree are not planted deeply in the soil because. قلنا ان بيسموها الساجي soil، خاص بالساجي soil الكيباك تري. بيقول لي soil contains more water، اللي هي كنا بنسميها wet and muddy soil، اللي هي بنسميها الساجي soil. فانت هتختار هنا السويل contains more water، فيها ميه وتبقى التربه مطينه ومش يعني مش ثابته، يعني تربه wet بيسموها soggy soil بس هو مش جايب الكلمه هنا في السؤال. Next exercise بيقول لي barberry fig keeps animals away like acacia trees by its what؟ طبعا قلنا sharp spines، عنده sharp spines مهمة جدا. The needed energy to perform different functions of living organisms is obtained from. طبعا قلنا breathing and food process. طبعا قلنا اللي هي التنفس والطعام، برضو عملية الطعام هي دي اللي بتخلي الإنسان بيقدر يستطيع إن هو يعني يدخله طاقة عن طريق العمليتين، عن طريق الدايجستيف سيستم وعن طريق الريسبيراتوري سيستم. بنسميها respiration process and digestion process. Next, number 87. All the following are organs in digestive system except. يعني كل ده خاص بالdigestive system ما عدا حاجة واحدة بس، طبعا هو النوز، الأنف، الماوث والستمك esophagus موجودين في digestive system. The stomach lies between esophagus and what؟ قلنا small intestine. بالترتيب كده mouth وبعدين esophagus وبعدين عندي stomach وبعدين عندي small intestine وبعدين large intestine وبعدين بننتهي بالانس. Next, number 89. Which of the following organ is not included in breaking down food؟ هنا مين اللي مش خاص بالdigestive system؟ برضو نفس الوضع، هتلاقيها lungs، دي خاصة بالrespiratory system. Number 90. The role of teeth crushing the food مهمة جدا. indigestion process is crushing the food. ما تنساش teeth الأسنان. Next, number 91. Crushing the food in your mouth is a function of what? teeth. بتكرر السؤال. All the followings are correct. كل الحاجات دي صحيحة about the mouth except. يعني كل الحاجات دي موجودة في الماوث ما عدا حاجة واحدة بس. Is the first organ in the digestive system؟ طبعا هو is the first organ فعلا. It has teeth موجود في الأسنان. It has tongue موجود في اللسان، صح. It moves food to stomach directly، يبقى هي دي اللي مش موجودة فيه. طب امال دي موجودة في مين؟ موجودة في الاسophagus، مهمة جدا esophagus. Next, number 93 بيقول لي in the what saliva moistens food and begins to break it down. طبعا ده موجود فين؟ موجود في الماوث، في الفم. saliva اللي هو اللعاب. Saliva in mouth makes food becomes soft and mushy. moistens كان الفيرب بيسموها هنا soft and mushy، يعني بيخلي الطعام طري وكده وسهل انك انت تبلعه. with help of what؟ طبعا
مين اللي بيساعد بقى؟ عندنا حاجتين teeth crush the food and tongue mix the food. يبقى هتختار teeth and tongue. Next number 95 the organ that moves the food into the stomach is طبعا قلناها الاسophagus. قلناها كذا مرة. The food passes from stomach to what in order to complete digestion. طبعا من الستامك هيروح على طول small intestine. حافظين كده خلاص الترتيب ده انتهينا منه. Next number 97 the stomach mixes the food with what. طبعا العصارات اللي موجودة فيه. يبقى هنختار stomach acid and digestive juice. مهمة جدا. stomach acid and digestive juice. Number 98 the acid presence in stomach helps in digestion of food. هضم الطعام مهمة جدا، يساعد في هضم الطعام. الأسيد اللي هو بينتج داخل المعدة. Next number 99 the liver and what حافظين and pancreas على فكرة pour their juices into small intestine. يبقى هنختار pancreas. Number 100 juices from liver and pancreas flow into what. طبعا ده حالل ده small intestine. Next number 101 an organ that is long tube طويلة جدا. Its length is about more than 6 meters are called قلناها كلنا small intestine. طولها بيصل إلى أكثر من 6 أمتار. The undigested material of food passes from small intestine into what? large intestine. طبعا بتمتص المية وبيخرج عن طريق الإينس. Next in the large intestine what is absorbed from undigested food. طبعا المية هي اللي بتمتص، يبقى هتختار البوتر لسه قايلها حالا قبل السؤال ما نشوفه. Number 104 the solid wastes of undigested food become unless to the body so the body must expel. كلمة expel يعني يطرد it outside the body through what? through anus من خلال الانس. Next number 105 the following pieces of advice keep the digestive system healthy except. يعني ايه الحاجة اللي بتخلي الدايجستيف سيستم عندنا healthy؟ هل chewing food well انك تمضغ الطعام كويس، ولا avoid eating much fast meals الوجبات السريعة البرجر والكلام ده اللي بيضر بالجهاز الهضمي، ولا drinking a little amount of food؟ يعني كل الحاجات دي avoid كلمة except healthy أو keep the digestive system healthy except ما عدا حاجة واحدة بس. طبعا drinking a little amount of food إنك تشرب مية شوية. يعني كل الحاجات دي إنك تمضغ الطعام بيساعد كويس. avoid eating much fast meals إنك ما تاكلش أوجات سريعة. practicing sport طبعا السبورت بتساعد على طول. يبقى أنت هتختار drinking a little amount of water. يبقى دي معناها على طول كمية شوية من المية، وده بيأذي الجهاز الهضمي. Number 106 the oxygen gas moves from air into blood at what? nose, throat, trachea, lungs. طبعا at lungs. طبعا اللي بيحمل الكلام ده الاكسجين جاز البلد من اللانجز اللي هي اخر حاجة عندنا. Number 107 بيقول changes that occurs slowly to the environment. التغيرات اللي بتحصل لنظام البيئي. طبعا give a chance to the organisms for adaptation. Rapid change التغيرات السريعة that occurs to the ecosystem done by what؟ طبعا human activities. الإنسان هو الخطر الرهيب على وجه الكرة الأرضية. Next 109 بيقول pollution of an ecosystem can affect بيأثر على إيه؟ air and soil only, soil and waterways only, air and waterways only, air, soil and waterways only. كل ده بيأثر على الهواء والمية والتربة. Next, if an ecosystem is severely polluted, some animals can survive. طبعا الحيوانات بتقدر، الحتة دي احنا شرحناها بالتفصيل بأمانة،
بتقدر انها تتكيف مع التغيرات اللي بتحصل او التلوث اللي بيحصل ازاي، ان هي بتبحث عن اماكن اخرى by moving to another suitable ecosystem، يعني بتقدر تروح لمناطق تانية او تهاجر تعيش في اماكن تانية عشان تبعد عن التلوث. بكده يبقى احنا انتهينا من مراجعة معظم البوينتس اللي احنا اخدناها في ساينس جريد 4. نلتقي على خير ان شاء الله في حلقات تانية من ساينس جريد 4، وبالتوفيق للجميع. ما تنساش لو عجبك الفيديو تعمل لايك وشير مع اصحابك، سبسكرايب في القناة.